مشاهدينا الكرام، نتمنى المنتخب الفرنسي يتقصى، حيت المنتخب الفرنسي ما عندوش لعابه فرنسيين، عنده الاغلبية من افريقيا. والمنتخب الفرنسي كيبان ليا منتخب كيسرق اللعابه، داي من الكاميرون، داي من السنغال، داي بزاف د اللعابه وكيلعبوا مع المنتخب الفرنسي وكيديو اللقب كاس العالم. كيقولك حنا ابطال العالم. ابطال العالم خصهم يكونوا ولاد فرنسا بالمنتخب الفرنسي، ماشي تجيب الافريقيين وتسميهم فرنسيين وتقول حكا عندنا المنتخب الفرنسي منتخب قوي والمنتخب الفرنسي دي كاس العالم. حنا خصنا منتخب فرنسي يكون باللعابه ديال فرنسا، الاصول ديالهم فرنسيين، ماشي تجيب واحد الاصول ديال افريقي وتلعبوا معاك وتربح كاس العالم وتقول حنا ابطال العالم، حنا المنتخب الفرنسي قوي. حنا راه منتخب فرنسي راه الا لعب مع المغرب باللعابه فرنسيين والله ما يربح، والتحكيم ما يزيدش مع فرنسا. نهار اللي لعبوا مع الباراغواي ربحت فرنسا بالتحكيم، بيلانيتي ما كاينش وعطاوه لفرنسا باش تأهلات. اما المنتخب باراغواي راه لعب واحد اللعب كبير، راه ما كانش فرنسا غتأهل. وهادشي اللي كاين المشاهدين، راه هادشي هذا راه كنقول انا الصراحة، انا عندي نيشان ما غاديش نبقى نزوق لك ولا شي حاجة. المنتخب الفرنسي راه ما عندوش لعابه كبار، كليان بابي ولا عثمان ديمبيلي ماشي الاصول ديالهم فرنسية، يعني هادوك مهاجرين جاو لفرنسا وكيلعبوا مع المنتخب الفرنسي. تحياتي المشاهدين.